يعطيكم العافية وأهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد على قناتي قناة كل شي جديد. اليوم راح أعلمكم طريقة عمل الدونت البيتي بطريقة سهلة وممتعة، وكمان راح يطلعوا كتير هشين وزاكين جدا. راح تعجب الصغار والكبار. بتمنى إنكم تتابعوني لآخر الفيديو وتشوفوا طريقة التحضير. هلا أنا كالعادة راح أنزلكم المكونات بصندوق الوصف. هلا راح نشوف سوا إيش اللي راح أحتاجه لعمل وصفة الدونت. أول شي راح أحتاج ل3 كاسات من الطحين. طبعا الأكواب اللي انتوا بتفضلوها، مش ضروري الأكواب المعيارية، بإمكانكم أي كاسة موجودة بالبيت، بس طبعا كل المكونات تكون بنفس الكاسة. وراح أحتاج لبيضة واحدة ول3 ملاعق كبار من السكر و3/4 كوب من الحليب. الحليب اللي بيكون سائل. إذا ما عندكم سائل، كل كاسة حليب كل كاسة مي بتحتاج ل2.5 ملعقة من الحليب. وراح أحتاج ل3 ملاعق كبار من الزيت، و1.5 ملعقة صغيرة من الخميرة، ولملعقة صغيرة من الفانيلا، ولبرش ليمونة، وكمان 1 ملعقة من الخل، ورشة ملح. هلأ سوا راح نشوف طريقة التحضير. أول شي راح أسكب الطحين، ال3 كاسات راح أسكبهم بوعاء، وراح أعمل بالنص زي الجورة. هلأ راح أضيف بيضة. البيضة بدي أضيفها على الجنب، ما راح أضيفها بالجورة. هلأ راح نعرف ليش عملنا هاي الجورة. الجورة هاي لحتى تتفاعل الحليب مع الخميرة مع السكر. هلأ الحليب عندي لازم يكون دافي مش سخن، لأنه إذا كان سخن ما راح يبطل مفعول الخميرة، وما راح تعمل الإشي اللي أنا بدي إياه، إنه يخلي العجينة تخمر. فلهيك بنضيفه إحنا دافي. هلأ ضفت السكر والخميرة للنص وتركتهم لمدة 5 دقائق وهم مغطيين. وبعد هيك هي شوفوا كيف الخميرة بلشت عندي تعمل مفعولها. وراح نشوف باقي المكونات كيف راح نضيفهم. هون أنا ضفت ل3 ملاعق كبار من الزيت. طبعا الزيت أي زيت نباتي ما عدا زيت الزيتون. وضفت هون برش الليمون عفوا، ورشة الملح، وكمان الفانيلا. وآخر شي لملعقة الخل. هلأ هون راح أقلب المكونات منيح مع بعض. راح أستمر بالتحريك لحتى يتكون عندي عجينة. هون مبدئيا اتكونت عندي العجينة، بس أنا بدي ألمها كتير منيح، وبعد هيك راح نشوف سوا كيف طريقة العجن. هلأ هون اتكونت عندي العجينة بعد ما لميتها كتير منيح، وراح نشوف سوا كيف العجن. هلأ هون أنا السطح بتأكد إنه كتير نضيف. بعد هيك بضيف رشة صغيرة من الطحين وبحط عليه العجينة. هلأ العجينة كل ما عجنتها أكتر كل ما طريت معي أكتر. فتقريبا راح تحتاج لعجن من 5 ل10 دقائق. هلأ أنا هون عجنتها بالإيد. إذا متوفر عندكم العجان الكهربائية بإمكانكم إنكم تستعملوها، بكون أسهل إلكم. شوفوا هون كيف طريقة العجن.
شوفوا بهاي بدفع العجينة لبعيد عني، وبعد هيك برجع بلمها بقربها لجهتي، برد بدفع وبقربها زي ما حكينا من 5 ل10 دقائق. هلأ بعد ما عجنتها كتير منيح راح أرجعها بالوعاء وأغطيها كتير منيح بورق تغليف وأحطها بمكان دافي من ساعة لساعة ونص لحتى تخمر. هلأ أنا إيش بعمل عشان تخمر العجينة عندي بشكل أسرع؟ بشغل الفرن تقريبا لمدة 10 دقائق، وبعد هيك بتأكد إنه الفرن عندي صار دافي، بطفي الفرن وبعد هيك بحط الوعاء اللي فيه العجينة بالفرن. تخمر عندي العجينة بشكل أسرع. هون أنا بعد ما خمرت العجينة طلعت الهوا منها وبدنا نفردها. رشيت شوية طحين على السطح وحطيت العجينة عليه، وهون عمالنا بنفردها. بحاول إني أفردها من جميع النواحي إنها تكون بنفس السمك. بدي إياها تكون بسمك تقريبا 2 سنتي، يعني مش سميكة كتير ولا رقيقة كتير. هلأ لما أقطعها راح أفرجيكم كيف بالضبط السماكة اللي أنا بدي إياها. هون بعد ما فردتها كتير منيح، وزي ما حكينا سماكة 2 سنتي. راح نشوف سوا كيف راح نقطعها. هلا أي قطاعة دائرية عندك بإمكانك إنك تستعمليها. أنا قطعتها بغطاية إلى قطع متوسطة، مش كبير كتير ولا صغير كتير. شوفوا كيف برش الليمون مبين بالقطع عندي. هلأ الإضافات أو الزوائد اللي بين الدوائر راح أشيلهم وأرجع ألم العجينة كمان مرة، وبعد ما ألمها بدي أخليها ترتاح شوي، وبعد هيك بدي أرجع أفردها. عفوا شوفوا السماكة كيف اللي أنا بدي إياها. زي ما حكينا الزوائد هاي برجع بلمها بعملها عجينة وبعملها بنفس الطريقة وبقطعها لقطع. هلأ هون أنا رصيتهم بالصينية عندي. زي ما حكينا تكملة هاي رح نشوف كيف نعملها. هلأ هون أنا رح أرجع أغطيهم وأخليهم يرتاحوا تقريبا لمدة نص ساعة. هلأ رح نشوف سوا كيف طريقة القلي. رح أحط بقلاية زيت غزير وأشغل الغاز على نار عالية لحتى الزيت عندي يصير ساخن كتير منيح. بعد ما أتأكد إنه الزيت عندي صار ساخن كتير منيح برجع بحط النار على نار متوسطة. هلأ بعد ما بحط النار على نار متوسطة بإمكاني إني أحط قطع الدونات بالزيت، وشوفوا كيف نفشوا عندي ما شاء الله رائعين جدا. هلأ زي ما حكينا إنه بنقليهم على نار متوسطة. طبعا درجة التحمير اللي انتي حاببتيها كل واحد حسب ذوقه. هلا أول شي أول ما أحط قطع الدونات ما راح أحركهم لحتى الوجه الأسفل يتحمر عندي. بعد هيك بقلبه على الوجه التاني. خلينا كمان مرة نشوف كيف طريقة القلي. بحط قطع الدونات أول ما يتحمر عندي القاع بقلبه على الوجه التاني. هلا لاحظوا إنه أنا عندي القلاية
منيحة كبيرة، بس برغم هيك ما حطيت كمية كتير من الدونات، حطيت بالخمسة تقريبا لحتى ياخدوا راحتهم بالاستواء. هي عندي تحمر القاع، قلبته على الوجه التاني. قليهم ما بياخد كتير وقت، سريع جدا، وما شاء الله نفخوا عندي وعملوا كمية منيحة من الدونات. وهي النتيجة النهائية للدونات. بتمنى انكم تجربوها. هي هون قبل القلي وهون بعد ما حشيتهم. بتمنى انكم تجربوها ونشوف سوا كيف اللي رح نحشيها. هلا اول شي انا فتحتهم. هلا اذا في عندكم الكيس الحلواني بامكانكم تحشوا فيها، ما في عندكم مش مشكلة، اعملوا زيي. فتحتهم من النص وراح احشيهم بكريمة الكاسترد، وكمان راح احشيهم بالنوتيلا. هلا كريمة الكاسترد هاي انا عملتها بالبيت. راح انزلكم الطريقة بالفيديوهات الجاية ان شاء الله. هلا كريمة الكاسترد طبعا انا كنت مجهزتها مسبقا. راح تتكتل عندي شوي فانا بحركها كتير منيح. هلا هون شوفوا كيف الدونت من جوا واضح. بحشيها بالكاسترد وبرصها، وبعد هيك راح احشي التانية بالنوتيلا. طبعا انتوا وذوقكم زي ما بتحبوا. بامكانكم تحشوها مربى، بس بحس هدول الحشوتين اطيب شي. هلا راح نشوف سوا كيف من جوا بعد ما اني افتحهم. شوفوا كيف ما شاء الله طريين جدا ورائعين. بتمنى انكم تجربوهم ورح تعجبكم الوصفة ان شاء الله. شوفوا هون هيك فيديو صغير لكريمة الكاسترد بعد ما جهزتها. طعمها جدا زاكي ورائعة جدا. استنوني بالفيديوهات الجاية لحتى انزلكم اياها. وهاي هي وصفة الدونات. بتمنى انكم تشتركوا بقناتي وتفعلوا زر الجرس لحتى توصلكم كل الوصفات الجديدة. وكمان بتمنى انكم تجربوا الدونات وتحكوا لي بالتعليقات اذا عجبتكم. وألف صحة وعافية.